الأكل الصح هو الأهم مش تقليله، التغذية هي الأهم مش الحرمان. رقائق نسلي فتنس، حبوب كاملة، ألياف غذائية ومكونات لذيذة. نحن بنسلي فتنس منآمن إنه اختيار الأكل الأفضل بيعزز ثقتك بجسمك. شاركي بمهمتنا لتزيدي ثقتك بجسمك.